مساء الخير. النهارده هنتكلم مع بعض عن الحلقة بتاعت امبارح بتاعت عمرو أديب وأستاذ إسلام البحيري الكاتب والباحث عن نبوءة أشعياء. أنا امبارح كنت بتفرج على الحلقة زيكم، اللي ما اتفرجش على الحلقة يروح يتفرج عليها بعد ما يخلص الفيديو بتاعي. لقيته ان هو في الاول بيقول هل يا ترى الحرب دي حرب دينية ولا حرب حقوق وطن وشعب وارض. وهو قال يعني مش انا اللي بقول ان هي لا مش حرب دينية، دي حرب وطن وشعب وارض، واللي بيحولها لقضية دينية عايز يفقد القضية هويتها. واستضاف أستاذ إسلام البحيري وسأله السؤال ده، وكان بيقول إن الحلم اليهودي إن هو بيسعوا عن تحقيقه، إن هي نبوءة أشعياء اللي هي وطن يهودي من يهود فقط، ما فيش اي حاجة تانية اي ديانة اخرى، هو وقت يهودي، وطن يهودي فقط. واي شيء اخر اللي بتشوفوه دلوقتي الابادة والقتل ان هم يقتلوا الاطفال ويقتلوا النساء، ده بالنسبة لهم عادي، لان نبوءة اشعياء هي نبوءة كبيرة جدا، بس هي متكلمة في الجار، ان لو الجار، انا كنت قلت في فيديو قبل كده ان لو الجار في مشكلة بينك وبينه، اعرض عليه الاول انه يستسلم، ولو استسلم يبقى هو ليك حق فيه ان هو يبقى عبيد عندك، ولو ما استسلمش بيدو ابادة تامة، اقتل الاطفال والشيوخ والنساء والرجال حتى الحيوانات، اقتل كل روح موجودة في المكان ده. دي نبوءة، يعني ده بالنسبة لهم نبي، وبيقول نبوءة بتتحقق عشان خاطر الشعب اليهودي يبقى عنده بلد ويبقى عنده كيان. أستاذ عمرو أديب امبارح لما استضاف أستاذ إسلام البحيري، في الأول قعد يقول، طبعا شدني شدة جامدة جدا، قعد يقول النبوءة دي نبوءة ممكن تكون سليمة، هو مش هيخش في ان هي سليمة او مش سليمة، بس تفسيرها هو اللي خطأ، وان هم شالوا وقت الزمن، يعني ان النبوءات لما بتنزل على زمن معين، مش بتقعد تستمر الى كل القرون، بتنزل في زمن معين، فهم شالوا وقت الزمن وبيحققوها مع اي عدو بالنسبة لهم او اي حاجة تخليهم ما يحققوش الحلم بتاعهم، فهي النبوءة مستمرة لغاية ما يحققوا الحلم بتاعهم، ان هم يبقوا عندهم دولة فيها اليهود فقط لا غير. وقال كمان ان هم تفسيرهم للنبوءة دي تفسير خطأ، وان هم بيستندوا على التفسير الخطأ ده، فعشان كده هم بيعملوا الجرائم اللي هم بيعملوها، وطبعا انكر كل الجرائم اللي هم بيعملوها، وقال ان الشعب مظلوم، وان الشعب بيتعامل فيه جرائم حرب، بس كمان أدان إن المقاومة اللي موجودة في فلسطين وفي غزة إن هي عملت 7 أكتوبر، وقال إن هو كان لازم يعرفوا إن رد الفعل هيبقى قوي، وإن ان اللي هم عملوه ده نتيجة تفكير برضو قديم، واستشهد بشيوخ قدام ان هم كانوا فكرهم فكر من الاخوان المسلمين، وان هو الفكر تحرير القدس ده من الاخوان المسلمين، واستشهد بحاجة بقى هنا المهمة، وهنا انا عايزة حد يرد علينا. ما ينفعش في عز اللي احنا فيه ده محدش يرد علينا، محدش يطلع يتكلم الكلام اللي اتقال امبارح ده ومحدش يرد، محدش يطلع يتكلم الكلام ده ويتقال ان القرآن الكريم، وان الصورة اللي احنا عايشين عليها، وان احنا مفروض نحرر القدس، ان هي تبقى القدس مش قضية، القدس من ضمن القضية، يعني مش هي على رأس القضية، هي من ضمن القضية، هي جزء من القضية، هي جزء يعني من تحرير الأرض، لان القدس موجوده في فلسطين، فمن ضمن تحرير الارض. زي مثلا احنا نكون مثلا ايه عايزين نحرر بورسعيد كده مثلا، يعني طبعا انا مش بقلل من بورسعيد، بس يعني
هي بورسعيد كانت قضية من قواضي مصر في الحرب، لأن هي كانت سينة مهمة. فهو بقى استشهد ان القدس مش القضية هي القضية الكبرى، القضية دي قضية وطن، فلسطينيين بيحرروا أرضهم زي ما أي حد كان في الشعب العربي بيحرر أرضه، وإحنا واقفين معاه بقلبنا، واقفين معاه بكل اللي نقدر عليه. بس دي قضية أرضه هو، وهو حر في إن هو يحرر أرضه بالطريقة اللي هو شايفها مناسبة. المهم بقى ان انا كنت عايزه اتكلم معاكم فيه ان هو استشهد بايات دينيه، وقال ان الايات الدينيه دي ان احنا ورثنا من المعتقدات اليهوديه، ان هم شالوا الزمن من النبوءات، احنا كمان شلنا الزمن من الايات القرانيه، وان احنا المفروض واحنا بنقرا القران نبقى عارفين هو نزل في انهي وقت، اذا كانت مكي او مدني، في اي موقف حصل ونزل ليه، وما ناخدوش معانا تكرار، يعني ما ناخدوش معانا في كل الازمنه ان لو حصل موقف زي ده نروح نرجع للقران ونشوف قال ايه فاحنا نعمل كذا. لا، هو ده لموقف معين وخلاص. فبصراحه انا كده ابتديت طب اعمل ايه لما يحصل موقف زي ده؟ ارجع لمين؟ ارجع لفين؟ الفكر لازم يترد عليه، ويترد عليه بطريقه منطقيه عشان احنا ما نتوهش. انا مش طالعه النهارده غير عشان اسال وحد يرد عليا، عشان خاطر اللي انا سمعته امبارح ده ضايقني جدا، وعايزه ردود، لان الايام اللي احنا فيها دي ما ينفعش ما نبقاش فاهمين كويس جدا، ما ينفعش ما نبقاش واعيين كويس جدا، ما ينفعش ما نبقاش قاريين كويس جدا. فانا طالعه اسال عشان خاطر انا بعد اللي شفته امبارح ده، وبعد اللي بشوفه في حرب فلسطين، وبعد اللي شفته من نتنياهو ان هو بيتكلم بيقول ان الحرب دي حرب دينيه، انا لازم افهم ديني، ولازم افهم عقيدتي، ولازم افهم عدوي، ولازم اعرف الصح فين والغلط فين. فما ينفعش يطلع استاذ اسلام البحيري امبارح على MBC مصر مع عمرو اديب، وفجاه استاذ عمرو اديب بعد ما كان اشهر مذيع واغلى مذيع ومحاور رهيب لتلميذ طالع يتعلم، وفجاه اتفاجئ كده وقال له ايه ده بجد؟ يعني ايه؟ يعني معقوله؟ وفجاه لقيته كده مش عارف يسال ولا عارف يرد عليه ولا عارف يحاوره، وهو كان سميع. فجأة كده أستاذ عمرو أديب اتحول إن هو بقى يسمع، ووشه تعبيرات وشه كده بقت غريبة جدا، وبقى الأستاذ بيسمع بس كده مش بيسأله حتى يقول له إن الآيات لما استشهد بقى أنا كنت مثلا فاهمة إن هو لما كان بيتكلم على نبوة أشعياء إن هو مش عارفها، ما سمعش عنها قبل كده، بيفهم منه، مع إنه أستاذ عمرو أديب قارئ كويس جدا جدا. أستاذ عمرو أديب بيضيع وقته كله في القراءة ده عن كلامه هو وعن لسانه هو. فيعني ان هو هيطلع يتكلم عن نبوة أشعياء ومش هيقرأ عليها، دي انا مستغرباها. بس يعني خلينا نمشي في السيناريو اللي هو عمله لنا، ان هو كان مستغرب ومتفاجئ ومش فاهم وايه ده اللي بيتقال، ده اللي بيتقال ده زي ما يكون اول مره يسمعه، وان هو اكتشف اكتشاف محتاج بقى يشوف الاكتشاف ده صح ولا غلط. فيعني بصراحه لازم حد يرد علينا في الموضوع ده. وهو قال بقى كلام خطير جدا انا هقول لكم عليه دلوقتي. وجهة نظره ان هو بيقول ان القرآن بيخاطب عصره، مش بيخاطب كل العصور. يعني انا حتى مش عارفه اتكلم ان هو لما بيخاطب الرسول في الواقعة اللي موجودة فيها الواقع، مش في كل العصور. الاله مش معقولة هيروح يقول لدين من الاديان زي اليهودية مثلا ان انتوا هتحاربوهم عشان هم النور والاخرين الظلام، يعني احنا الظلام وهم النور، فلازم يحاربوا الظلام عشان النور يبقى ساطع. وفي في أدينة أخرى إنه إحنا لازم عندنا وعد من الله إن إحنا هنقاتلهم عشان نحرر القدس. مش معقولة نفس الإله هيقول هنا ونفس الإله هيقول الحاجة وعكسها. فأستاذ إسلام بيقول الكلام ده، فلو سمحتوا إحنا عايزين رد على أستاذ إسلام في اللي هو بيقوله ده.